ابو عدي تفضل مع الدبكه ابو عدي. خليه يتفضلوا لحالهم. عزل ابو عدي عزل. لعيون ابو يوسف. لا ما قاعد بس عم اطلع عليك. بيت ابو بيت ابو ما عم يسكر. بيت ابو ايه. لا تعبان اليوم مستوي يا ابو عدي. لا والله. عريس اهو العريس تفضل على الدبكه. مو تعبان. تفضلوا على الدبكه. انا ما عم بدي شغله، بطلتها داخلي. على عيني بيت علي. عم نط مثل الارز على الفاضي. اسمع صالح. ايوه. هيك لكان. بطلنا المصلحة. قدمت استقالتي. لقيت الدبكة ما طعم يخبز ها. على تحيات ناس عندنا 1000 واحد. ما تحكي لك كلمة ابو عدي. شايف لك اياها ما طعم يخبز هاي. ما.